احلى دودو بالعالم. حياتي نحن على البحر and it's so nice هون بالميرامار. قضينا احلى ايام انا احلى ايام انا ودومينيك. ام السوس كل ما طلع على التليفون على reminder يطلع الصور مع الصور ارشيف ما بدي لكم كم سنة. so بتقلي يلا هو الصور، بقول لها يلا انا جاية تنعمل صور جديدة. حلو يكون عندكم صداقه وتحبوها، صداقه قديمة بلا مصالح وفترة طويلة، خاصة مرة حلوة مثل مدام سوسو. وحلو يكون عندكم صديق دايما بيرفع لكم معنوياتكم، شو ما كان عندكم مشاكل تشاركوها وبيفيدكم نصيحة حلوة بالحياة. صديق واحد أهم من 1000 شخص. ايه كيف إذا صديقة هيك؟ ايه مايا هيك contre-jour، ليكو ليكو الجمال. بدون make up، يشوفونا على طبيعتنا. والله ما بحط نقطة make up بوقت كورونا، أنا مش عم بحط شيء. الله يشفي كل المرضى. يرتاح الواحد. واحد من احلى البحورة هون ميرامار. شيء السباحة.